لا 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 لا، أنا بطلت خلاص، على البيت أحسن. مرحبا، أنا مصطفى الرفاعي أحييكم من بلاد الألف بسمة، تايلاند. أنا قضيت فترة طويلة في هذا البلد الجميل وجمعت معلومات مناسبة للمشاهدين العرب، وقررت أعمل سلسلة من الفيديوهات تساعد الناس اللي حابة تزور هذا البلد إنها تيجي وتستمتع في هذا المكان من دون ما تصرف فلوس كتير، وتعرف معلومات ما بيعرفها غير الناس اللي عايشين هون في تايلاند. فإذا أنتم جاهزين أنا جاهز، يلا معنا. أنا قررت أسجل هذا الفيديو من حديقة سوان رود فاي، وهي موجودة في بانكوك في منطقة جاتوجاك، وهي من أجمل الحدائق شفتها في حياتي. والسر بيني وبينكم، هذه الحديقة لا يسوق إليها من قبل السلطات التايلاندية كموقع سياحي، لأنها زي قبلة للتايلانديين بيحبوا يقضوا أوقاتهم فيها، فعادة هاي بس بعرفوها اللوكلز، بتحصل أجانب يعني، بس مش بالمستوى اللي بيشوف فيه التايلانديين. فهذا سر يعني، سجل عندك. عشان نختصر، شو ممكن نسوي في رحلة إلى بانكوك مدتها يومين؟ منها إنك تشوف أغلب الأماكن السياحية اللي لازم تشوفها، وما تستهلك كثير وقت في الأزمة والمواصلات وما إلى ذلك. أنا قسمت هذا الفيديو إلى قسمين: قسم للناس اللي تحب تتسوق وتشوف الحدائق العامة والاستجمام، والقسم الآخر إلى الناس اللي بتحب إنها تغرس حالها في الثقافة التايلاندية، وكمان تشوف نظام العمارة عندهم والمباني. في أول يوم من رحلة التسوق وزيارة الحدائق، ننصح إنه نزور منطقة جاتوجاك بسبب موقعها الجغرافي اللي بيشبك معظم أحياء بانكوك، وقرب عدد كبير من المناطق اللي ممكن نزورها في يومنا الأول ببعضها البعض. منطقة جاتوجاك مقسمة إلى عدة حدائق وأسواق، ومنها الحديقة اللي أنا جالس فيها حاليا، وهي حديقة سوان رود فاي. المنطقة بتشمل حديقة جاتوجاك السياحية وحديقة الأميرة سيركت طبعا. وما ننسى إنه في سوق نهاية الأسبوع، سوق جاتوجاك الشعبي، وللناس اللي ما صح لهم يزوروا سوق جاتوجاك الشعبي، في مول جاتوجاك اللي مفتوح طوال أيام الأسبوع. ومثل ما حكينا سابقا، هذه المواقع كلها موجودة في نفس المكان، يعني مش محتاجة أي مواصلات، وممكن الوصول إليها عبر السير بالأقدام. حبيت أعطي بعض النصائح اللي هي برأيي الشخصي أفضل طريقة لاستغلال كل لحظة من الرحلة وتنظيم زيارة الأماكن حسب تزامن افتتاحها وإغلاقها، وترك وقت كافي للراحة والاستجمام. سوق نهاية الأسبوع جاتوجاك الشعبي بيفتح حوالي الساعة 9 صباحا وحتى السادسة مساء، عشان هيك بالأفضل لك تروح أول شيء على الحدائق قبل ما تروح على السوق. فخلينا نبدأ بموقعنا الأول، حديقة سوان رود فاي اللي إحنا فيها حاليا، ومعناها بالعربي هو حديقة القطار، لأنها بالأصل كانت محطة قطارات قديمة، واسم الحديقة الرسمي هو واتشيرا بنشتات. نرجع لموضوعنا. بتروح الصبح بدري عشان الحديقة بتفتح من الساعة 5 الصبح، والجو بيكون كتير براد قبل ما تصير الدنيا حار. أول ما توصل الحديقة بتروح تستأجر لك بسكليت من 20 إلى 40 باد، يعني تقريبا دولار لدولار ونص. السعر بيختلف طبعا حسب حجم البسكليت، في كتير أنواع وأشكال من البسكليتات وبتناسب كل الأعمار، وحتى لو كان عندك طفل صغير انفنت، يعني في بسكليتات بتكون مجهزة بكراسي الأطفال، يا بتحط ابنك قدامك أو وراك حسب عمره وحجمه طبعا. أول ما تدخل الحديقة على إيدك اليمين في كوفي شوب كتير مرتب، عنده قهوة ممتازة صنع تايلندي. اشرب لك فنجان قهوة هيك واستمتع بالجو بصوت العصافير، وبعدين اطلع على البسكليت ولف الحديقة. ما تنسى توقف من وقت لتاني عشان تستمتع بأجواء الحديقة وتستمتع بالبحيرات والأنهار الموجودة فيها. بحب أنوه إنه الحديقة فيها أقسام كثير بتناسب كل الأعمار، ومنها حدائق الفراشات والأزهار البرية
وحدائق متوزعة في كل مكان والمتاحف، ففي شي بناسب كل الأذواق. شو ما كان ذوقك في شي ممكن يجذب اهتمامك. قضي لك من 2 إلى 3 ساعات في الحديقة، وإذا أنت كمان بتحب الحدائق أكتر خليك تزور حديقة جاتوجاك وحديقة الأميرة سيريكت. بعدين روح توجه إلى سوق جاتوجاك. يعتبر سوق جاتوجاك من أكبر الأسواق الشعبية في العالم، هو أكبر سوق موجود في تايلاند، وبتحصل فيه تقريبا كل شيء مصنوع في تايلاند وحتى في الدول المجاورة. ولأنه السوق ضخم جدا أنصح بتحميل الخريطة الموجودة هون. السوق مفتوح يوم السبت والأحد زي ما قلنا سابقا عشان اسمه سوق نهاية الأسبوع، وهو مقسم إلى قطاعات حسب التخصص. في قسم متخصص بالحيوانات البرية والأليفة بأشكالها وأنواعها، ممكن تشوف تماسيح، سناجب، قرود وثعالب صحراوية وغيرها. في قسم مخصص للهدايا والتحف من مختلف مقاطعات تايلاند، ومجموعة متنوعة من المأكولات الحلال والسمك وغيرها، والعطورات والزيوت وأدوات المساج والأروما والملابس وحدث ولا حرج. تعبت من المشي؟ طيب، السوق مليان محلات مساج. اعمل مساج لرجليك رح يكلفك من 200 إلى 300 بات. بعد ما تسترجع قوتك يلا روح كمل شوبينج. إذا كان السوق الخارجي حر شوي ممكن تزور مول جاتوجاك المكيف. الأسعار هون ممكن تكون أغلى شوية صغيرة، بس كمان المكان كثير ضخم وفيه كثير أمور جميلة ورائعة يعني. بعدين كمان أنت بتدفع حق التكييف وأنت جوا المول. والأفضل من هيك كله، هذا المول مفتوح طوال أيام الأسبوع، يعني إذا رحلتك ما كانت يوم الجمعة والسبت جاية على عطلة نهاية الأسبوع تقدر تستمتع في هذا السوق، وبنفس الوقت يعني مش راح تاخذ الفول اكسبيرينس، بس راح تلاقي أكثر الأشياء اللي ممكن تشتهيها والهدايا اللي بدك تشتريها لحبايبك. تعبوا إيديك؟ طيب ما في مشكلة. تايلاند معروفة بأنها دولة خدمات من الطراز الأول، فإذا محمل كثير أغراض وما بدك تضلك حاملها طوال الوقت في نقلك، تحصل شركات بريد متخصصة إنها تنقل لك مشترياتك للفندق بأسعار زهيدة وفي نفس اليوم، مثل EMS وكاري، وهذه موجودة في كل مكان وما عليك غير إنك تدور على اسم الشركات في جوجل مابس وبتحصل أقرب موقع شحن إلك. استمتعنا بالحدائق واشترينا الهدايا وتذوقنا المأكولات التايلاندية اللذيذة، بس لازم كل واحد يرجع لأصله آخر اليوم. عشان هيك لازم نختتم يومنا بشارع العرب وناكل أحلى أكل عربي. أفضل وأسرع وأأمن طريقة للتنقل داخل مدينة بانكوك هي عن طريق القطارات، وفي شركتين بتأمن مواصلات القطارات في تايلاند للتنقل داخل المدينة، وهم MRT و BTS، بس هذه قصة ثانية. وإذا حابب تتعرف أكثر عن وسائل المواصلات في تايلاند اضغط على هذا الرابط. شارع العرب موجود في شارع نانا في منطقة سوكونفيت. الشارع مليان مطاعم ومحلات عربية، وبتشوف هناك كثير عرب، منهم السياح ومنهم اللي عايشين هناك من سنين. قبل 3 سنوات الحكومة التايلاندية منعت التدخين في الأماكن العامة والمطاعم ومنها الشيشة، بس في أماكن هون لسه بتقدم شيشة من دون ترخيص، وإذا أنت كثير يعني مدمن اسأل هناك والناس بدلوك. وما بدي أحكي أسماء المطاعم اللي بتقدم شيشة عشان نحميهم شوي. بعد يومنا الحافل امبارح لازم نشد الهمة وننتقل ليومنا الثاني، ورح نزور أهم معالم الثقافة والعمارة التايلاندية. بالرغم من أنه التركيبة السكانية في تايلاند تتضمن العديد من الديانات والثقافات منها الإسلامية والمسيحية البوذية وغيرها، إلا أنه فن العمارة الغالب في الدولة هو النظام العماري البوذي لأسباب واضحة، بحيث أنه 95% من السكان بيتبعوا الديانة البوذية. أنا عارف أنه موضوع زيارة المعابد ممكن يكون شوي حساس لبعض الناس، بس برأيي حرام الواحد يجي على تايلاند وما يتعرف على الثقافة ويشوف فن العمارة هون. المعابد في تايلاند مليئة بمختلف الفنون الرائعة والمعمولة بحرفية غاية في الجمال وبتستحق الزيارة. إحنا هون رح نركز فقط على المواقع المهمة في العاصمة، عشان هيك رح نذكر فقط أهم موقعين وبيستاهلوا الزيارة، لأنه أكثر معابد في بانكوك تشبه بعضها. الموقع الأول موجود في قلب العاصمة بانكوك في قطاع فراباروم مهاراشاوان، وهو مجمع مليان بالمعابد والقصور والمتاحف، وبتقدر توصلها كلها مشي على الأقدام. معبد وات براكاو والقصر العظيم موجودين في نفس المجمع، بتحتاج من 2 إلى 3 ساعات عشان تستكشف الموقع كامل. الموقع مفتوح من الساعة 8:30 الصبح وحتى 3:30 العصر طوال أيام الأسبوع. الموقع مليء بالقصص المكتوبة على شكل لوحات ومجموعات تماثيل، وبننصح إنك تلحق أحد خبراء الموقع عشان تتعرف على ماضيها. إذا عجبوك المعابد وحبيت تستكشف أكثر، في معبد ثاني قريب الأهمية وبتقدر توصله مشي على الأقدام، وفي معلم بوذا النائم، وهو تمثال عملاق لبوذا مطلي بالذهب. المشكلة في زيارة المواقع السياحية المتعلقة بالآثار والمتاحف
إنه أكثرها بيسكر في أوقات الدوام الرسمي، عشان هيك مش رح تقدر تزور أكثر من موقع في يوم واحد. وأنا حبيت أبعدكم على مجمعات الآثار أحسن لا تعلق بالأزمة الخانقة في بانكوك. بس مع هيك في شيء ثاني ممكن تسويه، وهو التسوق. طبعا أنت في بانكوك، خد لك تاكسي وروح على منطقة سيام وزور مول MBK الراقي، وإذا لسه فيك حيل روح امشي لمول سيام باراغون عشان تشوف واحدة من أكبر أحواض السمك في العالم. وإذا عندك أطفال راح ينبسطوا بكم الأسماك الهائل. وإذا أنت مغامر ممكن تشتري تذكرة وتغوص مع أسماك القرش. أنا عارف إنه الفيديو فيه كمية هائلة من المعلومات، عشان هيك حبيت أكتب لكم مختصر رحلتنا في هاليومين هون. في أول يوم رحنا على منطقة جاتوجاك في وسط بانكوك، وفيها زرنا حديقة سوان روت فاي وسوق جاتوجاك الشعبي ومول جاتوجاك. وبعدين ركبنا القطار واختتمنا رحلتنا في شارع العرب في سوكومبيت. في اليوم الثاني رحنا على قلب العاصمة بانكوك وزرنا المعالم الرئيسية، هم معبد وات براكاهو والقصر العظيم. وبعدين رحنا تسوقنا في أكبر مولات تايلاند وهم MBK ومول سيام باراغون. وطبعا أهم شيء إنه سبحنا مع أسماك القرش. أنا عارف إنه إحنا ما أعطينا بانكوك حقها، عشان في كثير أماكن ممكن زيارتها وأشياء ممكن عملها في بانكوك. عشان هيك أنا بدي منكم في الكومنت بوكس تحت إنكم تكتبوا الأشياء اللي أنا سويتها صح والشغلات اللي أنا سويتها خطأ. وإذا عندكم أي استفسارات عن تايلاند بشكل عام أو بانكوك بشكل خاص، إذا كانت عن البزنس أو عن السياحة، whatever question you have، حطوا لي إياه بالكومنتس تحت وأنا بحاول أرد عليكم بأسرع وقت ممكن. وكمان بدي منكم شغلة تانية، بليز لايك إذا حبيتوا الفيديو، ديسلايك إذا ما حبيتوه، كمان سبسكرايب عشان يجيكم أحد فيديو عشانكم أنتوا أجدع ناس. من تايلاند، سواليك خاب.